مرحبا ألف مرحبا ألف. طيب تشرفنا. من معي يا شيخ؟ هسه الو الو هلا. الو معنا اتصال. الو معنا اتصال. هلا بك. مرحبا ألف. هلا مرحبا. هلا وشلونك؟ الله يعافيك. الضيوف. كيف الحال؟ هلا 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 مبا. كان احنا نحب خشمها. يا حبيبتي كان احنا نحب خشمها. ترى احنا الله يعينك. هلا بامي. هلا يا هلا بك، وشلونك غالي؟ هلا بالغالي. الله حيه. الله يطول عمرك ويسلمك. وشلونك وشلون يا بعد حيه هالحس. الله يسعدك. شلونك؟ وش اخبارك؟ بخير ونعم. الله يسعدك. منورين الشاشة يا حبيبتي. الله ينور ايامك يا بدر. انت واخوياك، وشلون اخوياك؟ واحد واحد. ابشرك كلهم طيبين، كلهم طيبين. ابشرك يسلم عليك. الحمد لله مستانسين. الحمد لله. قلبي يدق يقول هلا وني يا والله. بدر حنا ودنا حنا معكم. يا بعد راسي. اي والله. بشري يمه شلونك؟ الحمد لله بخير. شلون ابوي؟ شلون العيال؟ دام انكم الحمد لله مستانسين وبخير وحنا بخير. يا حبيبتي الله يجعله ان شاء الله دوم. عندكم عندنا نراعي لكم بهالقناه المباركة. يا بعد راسي، يا بعد راسي يا حبيبتي. الله ان شاء الله يبارك به ويبارك بالعيال. بيكلمونك يما العيال، بيكلمونك العيال. بدر يلا حيها. يا هلا يا مرحبا. وشلونك؟ عساش بخير؟ الله يسلمك. يا ربي يا ربي الله يطول عمرك ويرضى عليك ويخلي لك بدر. ابشرك بدر طيب وبخير ومستانس. يخليكم لواليكم. وعز الله ربيتوه تربيه رجال طيب ويحب اخوياه كلهم. ها ودعنا ان شاء الله ما تشوف ان شاء الله. احسن يا بدر. يا هلا. يلا حيها. الله يخليها لك. اللهم يا هلا حياكم الله. اهني سعادة الولد ما شاء الله تبارك الله. وشلونك؟ صالح. الله يهنيكم. صالح صالح والنجاح. صالح بيت صالح وتربيه صالحه. الله يسلمك. ونعم الرجل والله، ونعم الرجل. وبيوت صالحه ان شاء الله. ونعم الرجل والله. الله يسلمك. هذا يما هذا الاشوال يسلم عليك. كيف حالك يا بدر؟ يلا ان شاء الله. يا هلا يا مرحبا. عساك طيبة. بدر انا بشكي عليك. يلا يسلمكم. هذا ابو حور، هذا ابو حور الشكاية عندنا بالقريه. بس يتشنوى ما خلاني ارقد. بس يتشنوى. يا هلا. ما خلاني ارقد. منسيننا بهالقناه. يا ام بدر، يا ام بدر شلونك؟ عساك طيبة؟ طيبة الله يسلمكم. وشلونكم انت؟ انا مع فيصل بن مع فيصل بن شافي. يا هلا بكم. يا هلا. انا ابي من بهارات اللي عندك يا ام بدر. يا عل تسلم. هذا الزبون يما للبهارات. انا ابي من البهارات، ابي شيء خاص ان شاء الله ويوفقكم. ابي شيء بوديه للكويت، ابي شيء بوديه للكويت، شيء خاص. ابشر ابشر. الله يوفقكم. ابشر ابشر. بعدي بعدي. بدر اصبر اصبر اصبر. دقيقة والله. هلا يا مرحبا. اسلم. اقول الله يطول عمرك. عز الله انت جبتي رجال. عمرك ان شاء الله. عمرك انت جبتي رجال ونعم في ذمتي. ما عليك زود. يا علك تسلمون ان شاء الله. يما جاري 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 بالغرفة يبي يسلم عليك، مدير الشرطة عندنا هنا بالقريه. خليه يكلمك. يا هلا ابوه. يا هلا. مسيتي بالخير يا ام بدر. يا مرحبا يا مسا النور. الله يطول عماركم ويحفظ لكم الولدكم ولنا جميع. اللهم امين. انتم ان شاء الله يحفظكم. ابو حصة جاري انا وياه. والله غاليين مثل غلا بدر. جعل استسلمين. انا وابو حصة انا وابو حصة جيران، ما يخليني ارقد انا وياه، نقعد نسولف للصباح ما يخلينا نرقد. الله يخليكم يفككم من الشر. نبي يستدعي لنا، لا ذكرتي بدر احنا هني اخوانه، ادعي لنا معه. والله ادعي لكم، والله ادعي لكم مثل ما ادعي. جعل استسلمين ان شاء الله. ولا تشيلين همه بين اخوانه. كل من شاهد هالقناه يدعي لكم ان شاء الله. اللهم الله يطول بعمرك. يا بعد حي والله العظيم اني مشتاق لك، تعلم الله. يخليكم لاهلكم ان شاء الله. بدر هلا عيونه. ابشر بشارة. وشي؟ خير ان شاء الله. بشارة اتوقع وشي؟ والله يا يمه ما ادري، لكن ان شاء الله خير. ان شاء الله خير. ها ابو نمر ابشرك جاب له مزيونه. اللهم لك الحمد. بريكه بريكه بريكه. تربى أيوة. ان شاء الله. اللهم لك الحمد. اي والله كلنا طيبين والحمد لله. شاهدكم بهالقناه عندكم عندنا. يا حبيبتي يا حبيبتي هذه العلوم الزينة. اي والله بس نوصيكم بالتقوى لله. هذا ان شاء الله. اقول والصلاة. اقول والله الخوته الطيبة، الخوته الطيبة. اكيد اكيد اكيد. اخونا ابد. يا بعد روحي. اقول والله العظيم اني مشتاق لك يمه. يا بعد عيني. وانا من غلاط طال عمرك مسمي روحي باسمك عشان كل من دعانا تذكرت. الله يطول في عمرها. يا بعد حي، الله يخليك لي ان شاء الله ويفكك من الشر. يا بعد حي، الله يطول بعمرك. سلمي لي على العيال كلها. عليهم واحد واحد. الله يسلمك. ام بدر. نعم. استاذ سلام خير. يا مسا النور ورده. وشلونك طيبة؟ هذا فواز العنزي يمه. الله يسلمك، وشلونك؟ والله بشرت دعواتك لنا. والله ندعي لكم كل وقت، كل ما شاهدكم ندعي. وبدر يرفع الراس والله. يا حبيبي الله يسعدك. الله يرفع رؤوسكم ان شاء الله عند ربكم. ترى الحين قدام يدعون لك يمه كلهم يسلمون عليك. ولا تنسين البهارات جزيها ويا بدر. نجربها. وسلمي لي سلمي لي على ابو نمر وباركي له بالنيابة عني. يستاهل ابو نمر. الله يسلمك. وان شاء الله انه مولود صالح باذن الله. مولودة بنتي. بنت. اي ان شاء الله مولود صالح، مولود صالح ان شاء الله انه مولد السعادة باذن الله. يا حبيبي الله يبارك في عمرك. الله يسعدكم. هذا انا عمي ابو. عقبالك عقبالك. اللهم امين. اللهم امين. ربي يخليها لك. اللهم امين. اللهم امين. وين راحت هي؟ وينت؟